من الثلاثة، بتحلق شواربك، بتحلق حواجبك الاثنين على الشفرة، و وبتشلح، بتدهن حالك زيت، بتضل بالبوكسر، بتقع على البس. لا، شيل حكم الحواجب. هي. السلام عليكم كلياتكم. شلونك؟ والله تمام الحمد لله، بس انت شلونك؟ والله تمام. شو صرت partner، ما بقى صرنا نشوفك؟ ها؟ الله يسامحك، والله مشغول يا ابو سعد، الله وكيلك مشغول. الله يوفقك يا رب. شو الاخبار؟ عتمتك يا راس الفجر، شو اخبارك؟ طمنا عليك معلم. والله تمام الحمد لله، وانت؟ والله انا بالبيت معلم. عم لك انت كيفك؟ تمام والله تمام الحمد لله. حمودة كيفك كيفك يا جار؟ في واحد بال comment اسمه محمد، هذا كان نحن وياه جيران باللاذقية، الباب على الباب. ايوه والله على راسي يا محمد، منور انت واللاذقية كلها. حبيبي. شو حبيبي، عم تضحك على الولاد؟ بدك تلعب؟ والله ما عم بتضحك، بتسلى والله. بدك تلعب؟ شو الأحكام؟ العب، قوم نحكي الأحكام بعد اللعبة. ماشي يلا. ايه يلا روح بلش من عندك. تحت. شغال عندي كده ولا ايه؟ راس حبيبي يا محمد دخيل قلبك. يا جماعة ما share share، لأنه نحن مدري هيك السادس مدري الثامن أبو سعد فتحت الهاشتاج. لا مين؟ وحدة مزة اسمها مايا مدري شو. هلا عيب أكلك. خلاص بدي. تحت. 1-1. تحت كمان روح. كيف روح؟ 2-1. خبيتك ولا مايا مزالك بترعب، انت بترعبي ليه راس فجل؟ هات تحت. 2-2. تحت. 3-2. يا رب. للكام الساعة؟ للخمسة. تحت. 3-3. روح طبقها يا راس. هلا هلا بس اخلص من ابو سعد، بروح لما تخافي على انستا. على انستا كمان، يلا روح. ليش شفتونا قلبتوا الشيوخ بال comment لك ماما؟ زلمة. 3-3. على الخاص. وين هي؟ وين هي يا شباب؟ على الخاص دغري. نعم والله إذا بدك ياسمين على الموت. هاتوا تحت. الله يا شادي الله. كم كم؟ 4-3 إلك. هات فوق. متأكد؟ ليك عم شو في وراك؟ لا خلصني هات فوق. شو هذا عم يمشي وراك؟ صرصور، هات فوق هات فوق عمي. والله صرصور، أنا بخاف من الصراصير. قال لك أبو سعد. أيوه. تمام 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 تمام. لكن عم تتحزر على دوني، عم تسلى عم تسلى بس عليه. تعال قرب عندي، قرب قرب، بدي اوشوشك، قرب. اول حكم، اول حكم. بتشيل شواربك من هون ومن هون على الشفرة، بتترك اللي بالنص. لا ما تقرب على الشعر. لمدة 5 دقايق بالبس. تاني حكم، بتشلح، بتضل بالبوكسر وبتدهن جسمك زيت كمان على البس لمدة 5 دقايق. هيدول مع احكام. تالت حكم لحرمه يلعب في هاللعبة. تالت حكم. اوف هتلر. لا لا غير لي حكم الشوارب هذا لا. هدئ، لا لا انت بتنقي، انا عم صعب مشان تنقي غير ابو السعد، شو بدنا نفهم؟ لا لا ما قصد هيك، حكم الشوارب شلت الشوارب. تمام تمام. الحكم الثالث بيقول لك ابو سعد، عندك سطل مي؟ شو؟ عندك سطل مي؟ عندي سطل مي. بتعباه على اخرته لسطل المي، بتحط راسك فيه لمدة 10 ثواني وبتطلعه وبتقول والله ما انا سرقت الجبنة يا طارق. 50 مرة بتعمل هاي الحركة. والله ما انا سرقت الجبنة يا طارق. 50 مرة. حلو الحكم الثالث، حلو. والله تعلمته من عزوز أفاري. حلو الحكم الثالث، حلو. عندي سطل مي، عندي. بحكي مثل ضيع ضايع، لأنه من لادية أنا يا سندو. هي أنا من لادية وما بحكي مثلهم. حبيبي. صح، ميمي حضرتني عملته بواحد اسمه ابو خدود، شقفته بحته، عملنا هذا الحكي. انا طول عمري متربي بالبيت، ما بعرف حكي الشوارع. ما في فكه، لا ما في فكه، ما بعرف بدك فكه يا ابو سعد؟ هي شو الفكه؟ هات نشوف عسيرة الفكه. نورك يا سنتاس. ميمي شو بعطى فكه؟ بدي اخذ رأي ميمي. راس الفجل ما بعرف شو بعطى فكه. يعني احكام حلوه ما يعني احكام عسل عسل عسل، بتعرف شو يعني عسل؟ عسل. رح نفلس. هو حكم السطل، بس لو يعمل حكم الجوهر بدون فكة، ما في فكة ابو السعد. شو؟ ما في فكة. ما في فكة. هيك قالت ميمي، وانا بسمع كلامها لانه هي اكبر مني. لا بس حط فكة عشان بعدين تنفك. استغفر الله العظيم، كل ذنب حسين. بيجي يوم تحتاج. لا عادي يا ابو عزوز، انا بنفذ، ما عندي مشكلة. يا فضحتونا. ما لا لا. والله ما انا سرقت الجبنة يا طارق. يا حرام يا سعد بارد. لا عادي عادي. لا لا ابو سعد، ابو سعد هدي هدي، ارجيني سطل المي، ارجيني المي. ليك المي، ليك مبينة لهم. بتنزل على الاخير، بتعد لل10 بايديك على البطيء، ما كثير سريع. 1 2 3 4 لل10 بتطلع تقول والله ما انا سرقت الجبنة يا طارق. انت عد، انت عد، يلا. انت عد. انتو 6000 بار. هي يلا. روح. انت عد. تمام، روح روح. يلا. نزل راسك يا راس الفجل. لك والله ليكو راسي بالمي شباب. لك حبيبي نزل بس غرتك، نزل راسك، نزل وشك. لا امزح، يلا حبيبي انت، يلا يلا نزل نزل. والله ما انا صراحة. كفو ابو عزوز. انا قلت 6000 بار، انا قلت 6000 بار. خلص 6K. لا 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 حبيبي، قلت 6000 بار. زدتهم زدتهم. زدت 5. خلص هذا بزت، خلص ابو عزوز خلص فك. طب ابو عزوز ليش تفكه؟ يعني what ابو عزوز. اخ بس يا ابو عزوز لو تركته. حطيت 6. تمام، كفو ابو عزوز ما قصرت، بس انا ما يعني انا ما كنت حاب احط فكه، بس خلص. ابو عزوز. تمام ابو عزوز، تمام. عادي عادي، المهم حكاها مرة. الله الله، شفتوا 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 اللذة يا زلمة. والله يا ابو عزوز والله كنت بعمله للحكم، والله عادي يعني. شفت ابو عزوز. شو؟ سندس، من وين انت سندس؟ هذا الحساب شايفه؟ كفو كفو يا ابو عزوز. لا لا لا، واحدة غيري. شفناها على الكرشة. وإذا يعني شو ما عندك كرشة انت؟ لا حبيبي عندي 6 pack جي. ما انت شادي، عم حكي لها شادي. شادي شادي شي تاني ما له دخلني. تلعب مرة تانية؟ هالمرة ما في فكة؟ تلعب مرة تانية ولا لا؟ هالمرة ما في فكة، والحكم راح يكون نفس أحكام الثلاثة، بتحلق شواربك، بتحلق حواجبك الاثنين على الشفرة، وبتشلح، بتدهن حالك زيت، بتضل بالبوكسر، بتقع على البس. لا شيل شيل حكم الحواجب. يعني عندك، يعني ما عندك مانع تعمل حكم الزيت؟ وإذا عادي. لا انا ما بدي العب عمي، ما بدي العب. شيل حكم الحواجب. بس كنت yes، بس كنت عندك partner. لا بدون الشلع يا ضعفي بنا عادي يتفرجوا. متعوا نظركم قبل ما تتجوزوا. مرة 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 نفذت حكم، مرة نفذت حكم عند آدم كادورة. دهنت الأرض زيت وصرت تتمردغ. صرت اتمردغ هيك فيها بلا بلوز هيك. يا حبيبي والله والله بدي موت بنفسي للحكم. ايام ليكو ابو عزوز بيشهد ايام ادم كادورة. ايام ادم كادورة كان ايام بيني وبينه تارات. يا حبيبي ما بيطلع شو معه. فتح بسوس من فترة، من شي شهرين ثلاثة، حضرت بسوسو، كنت احضر بسوسو، ما بيطلع شباب، كل بيطلعهم بنات. لانه لك لانه اكل كم، لانه اكل كم بالشباب. كيف يعني؟ مثلا طلعت مفكر حاله انه انا طلعت مع، انا من اول ما دخلت على البرنامج راح احكي لك، صرت اطلع مع كل المشاهير. طلعت مع كل المشاهير، وادم يفتح وعنده جلد. هلا هلا حبيبي بمثل خيرك، وعنده جلد ادخل كل يوم لعنده. ايه، وانا بعدين انا كنت بعرف عالم من قبل ادم، عندي متابعين، وطلع ابو السعد، وهن يقولوا له طلع ابو السعد. المهم وصلنا لمرحلة انه انا صرت افتح بثوث partner. هو انصدم انه انا شو مفكر حاله انه انا من وراه، من ورا متابعينه. ها؟ انه انا لميت عالم بدي اصير partner. وصرت partner، ولا بنط لك واحد ثاني كمان بيفتح بثوث partner وبصير partner من ورا ادم كادورة. أيوة. ذاك ما يطلع غير مع ادم، يعني ذاك ادم بس. لا. ايه، وصار partner بقى، اكل كم بالشباب. ما بعرف، بس معلم خلص شو بده. بس انه انا لما كنت بدي اطلع معه ما كنت حاطط براسي ال partner وكذا، كنت حابب اطلع معه هيك اتسلى معه، لانه يعني حكيه حلو معلم، بيحكي حكي كبير يعني بيوسخ، عرفت شو توسيخه حلو، بحب هيك توسيخ معلم. سمعت غنيته؟ انت ال partner كان بحقه توسيخ. شكو؟ لا انت شو دعوة بالسعد؟ دعوة انه مفكر حاله انه هو فضل علي، وانه انا ما بقى دخلت على بس فضل على حاله معلم. صح، ما كنت هذيك الايام، لا، بس هو هيك هو فضل على بيحسبها، حاله. هو هيك بيحسبها ادم كادورة. انت ما بتعرف، انا بعرف كيف بفكر ادم كادورة. ايوه. ايه، مفكر حاله انه هو الشهرني، انه لو ما هو طلعني معه انا ما انشهرت. حكيت لا زائد 30 راس البطاطا، صح؟ اه والله انا بحب هيك حكي، في احلى من هيك حكي يا ميمي. لا هلا بالنهاية، انا بالنهاية عادي احكي، انا بالنهاية بحكي وما في مشكلة، بس بحترم، بحترم. بركي كانت مثلا، بركي شي يوم كانت اختي عم تحضر بس شي حدا، بريدها لاختي تسمع هيك حكي؟ ليك البنت اللي ما بدها تسمع هيك حكي بتطلع من البث، ما تجي تعمل لي كمان انت هيك حكي ابو سعد. ايوه. لا بركي البنت بتحبني. طب لك ابو سعد، انا ما بدي اسمع كلامها، بطلع من بثك لو بحبها، خلص شفتك عم تحكي كلامها كويس وانا ما حابب اسمعه، بعمل ايه. حالي بطلع لبين ما طيب تروق هلا، وتهدى. صح؟ هلا انا ما بدي، هلا انا ما بدي احكي حكي وسخ، وحكيت حكي وسخ، تمام؟ بلشت تحكي حكي وسخ وغلطت بال comment غلطت بالبث. تمام؟ البنات اللي هيدي بجوز عند سندس عادي، بجوز عند ميمي عادي، تمام؟ بس بجوز عند غير ما عادي. يعني انا بالنسبة لإلي عادي، عادي احكي كلام كبير، بس بحس انه بستحي، بستحي. لا اخس سؤال ميمي حضار بسوسي. ميمي بسوسي ما حلوة والله العظيم، سهلة بسوسي ما في اطهر منه. بس ادم كادورة، بس ادم كادورة كله فوق الزنار، من الزنار وتحت. ما بعرف، بس انا يعني برايي انه يعني هذا بس، فهمت كيف؟ وفي عالم يعني في بنات عنده كتير بالبث كتير وعم يسمعوا الحكي وبيطلعوا guest وكل شيء. كل ال comment بنات. اي انا عم اقول لك يعني انه كلهم بحبوا بث. كل ال comment عنده بنات لادم كادورة. ايه والله، ايه والله، احسن شيء يا ابو عزيز. كل واحد بينام. انا عم بعطي رأيي، يعني بستاهل والله، صاير عندي ظرف من ولا يهمك. هلا هلا حبيبي الهيك. عليكم السلام. طارق بس ابو عزوز تفضل على البث اليوم. معين ابو عزوز زبط لك. طارق بس طارق حيفضل طارق اصلي. ميمي اللي بتشهد، ميمي بتضل بتشهد، هي الوحيدة اللي بتشهد انه بسوسي عسل. انا بعرف بسوسك يا طارق. شو رايك بسوسي؟ حبيبي وبغلط عليك انت كمان، بغلط عليك انت كمان. اذا انت رامي بتنقلع لبرا مشان ما افتح عليك، اذا انت رامي بتنقلع لبرا مشان ما شخ عليك. يلا طول بالك، طول كفو ال fan ابو هدي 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 هدي. اذا هذا رامي اللي كان فاتح بس partner من شوي، هذا هو. اذا هو طلع لبرا وانقلع مشان ما رامي، اذا انت فعلا رامي انت سابب واحد اخوه، يعني سابب اخوه الكبير وسابب بنت كمان ومبلكها مشان لانه ما وقفوا معك ببسك ال partner او شيء. فالشيء اللي عم تعمله يا حبيبي غلط. انت عمرك 12 ابو سعد بعد اذنك، انت عمرك 25 سنه بالعشرينات اكبر مني، عم تغلط على العالم، انت لازم تعلمني ما اغلط على العالم. لا المشكله بيني وبينه ما جديده، المشكله قديمه. وطلبها واحد غلطان على ابراهيم سنيكر، كان عم يسبه وسببها واحد كلب راح حكى له وانا ما حكيان شيء، وبلش يحكي عني وتبند حسابه، هذا اللي فاتح منه partner. هذا تبند الحساب، بندت له الحساب في 4 ايام لرجع باسط ياخذ العالم رجعوا له اياه. هو عم يفتح بسوس partner صح؟ ايه هذا هو اللي عم احكي عليه. انا فتت على بس ابراهيم كان عم يحكي عليه انه هذا سبه لابراهيم سنيكر. سيبنا مثل ما خلص، سيبنا من المشاكل، والله العظيم تيجي المشاكل لا والله العظيم، لا لا، انا شفته كم مرة عم يسبسب على العالم، فت على بثه حتى عم يحكي لك يا قاصدني يا زلمة، فت على بثه قال عم يقول في عالم اخذتها ب4 ايام لل partner، ونحن صرنا 15 يوم عم نبث partner وما اخذوها. وفعلا هن هو وصوراني وادم ومدري اسمي كانوا فاتحين صار لهم 15 يوم او 10 ايام choose partner ما اخذوها، انا ب4 ايام. عليكم السلام ورحمة الله. عليكم السلام. لا لا، من شوي دخل واحد على البث لعندي وقال تعالوا، قال تعالوا على بث رامي دعموه فاتح بثوث partner. قلت له انقلها لبرا وهي block خراي عليك وعلى رامي. مرة كنت طالع guest مع عفراء، بتعرف العفراء؟ اجى لعندي، اجى كتب بال comment، اجى كتب بال comment انت اللي طالع guest ما اسمي، مفكر حالك رح تنشهر على كتاف العالم؟ هو لك انت على القليلة شهرت برفقتك مع العالم، طلعت معهم guest ات. هو بتعرف كيف عم ينشهر؟ عم يفتح بثوث صامته، عم يحط خلفية البثوث صور بنات بال شو اسمه بالبكيني وهاي. فيا رخيص يا ابن الرخيص، قاعد عم تحكي على ابو السعد، تكون احسن منه اول بعدين انتقده يعني. والله ما حكيت عليه انا كلمة بالغلط، واحد راح حكى وانه انا حكيان عنه وما جايب سيرته. سيبنا خلص، سيبنا لعيونك، خلص لعيونكم، بلا مشاكل. بس أنا بلا مشاكل، بدنا نضحك ونفرفش. وابو سعد شو ابو سعد؟ شو ابو سعد؟ كرشوا ولو لا مشان ما بقى يرجع على البث، انا حكيت مشان ما بقى يرجع على البث ابو عزيز، بس كرمال اي شيء، ويعرف انه ما كل العالم بتنسى الوجع تبعه، ما كل العالم بتنسى وجعه. بزماناته يا ابو عزوز. guest شنايدر. بزماناته يا ابو عزوز، راح احكي لك كلمة يا طارق. تفضل علي. بزماناته انا ما راح اذكر اسماء ولا راح اذكر اسم حدا ولا اشخاص. زماناته كنت فاتح بث، فاتح بث، جيت على بث واحد partner، تمام؟ قام انا بدخل لعنده بقول له كيفك اخوي؟ تمام؟ بيسبني باختي وبيعطيني block وبينقلها لبرا، انا ماني اخوك. مين هو؟ احكي اسمه. لا لا ما راح اذكر اسمه. بيسبني باختي هيك على العلن. يعني انا شو عملت معك؟ كفو يا كاكا حبيبي. انا شو عامل؟ انا ما عامل شيء، لا بتذكر حالي عامل معك شيء. تمام؟ المهم فهمنا وكذا وعمل، قام راح شو مبعو متضايق الاخ انه انا كنت اطلع بزماناتي معه guest قبل ما اكون partner، ولما ما صرت partner صرت شوف حالي على بثه وما عاد ادخل لعنده. عرفته عرفته، فتح فيك بس صح؟ لفت الايام، لا ما لفت الايام، لا ما هو لفت الايام ودارت الايام، والزلمه اعتذر مني. اعتذر مني وكذا وانحلت المشاكل، بس انا لهلا اخذ منه موقف. ولا بيروح الموقف، بضل الموقف لمو. ولو اعتذر الزلمة وصافي يا لبن وشي، بس انا بس ما بدخله، وانا كنت عاطاه block من بس شلته، دخل لعندي مرة وكذا طقيته block. شافني عند مدري مين، شافني عند مدري مين، شافني عند سحر، وحل المشكلة وقال لي انا بعتذر وكذا وعمل، وكانت لحظة غضب يعني ما عرفت شو كنت عم بحكي. المهم شلت ال block عنه، انا بس ما بدخل بثه، لا بشرفني بثه. مين هو ابو السعد؟ بعرفه؟ بحكي لك، بحكي لك عنه بالخاص. بس بعرفه انا؟ بعرفه اكيد. وانت بألف خير يا غيث حبيبي، اكيد بتعرفوه كلكم. وانت بألف خير يا غيث. انا بعد ما علي بس. والله يا ابو عزوز، ابو عزوز انا بلاك، انا بلاك بضيع، انا بلاك بضيع يا هلا عيكنا من قصص المشاكل هاي، مين قصك شعرها؟ حلوة الحلاقة. ليه لك ضاربين لك الغرة لك قبل؟ هاي ضربة الغرة ما جديدة، أنا لسه كان شعري خفيف. ما بضرب الغرة إيه. كان شعري خفيف، كان شعري خفيف يعني مثل الغرة، تمام؟ مشان ما تكون الغرة طويلة، حلق لي كله سوية وحدة. إيه. عرفت؟ قام بقى طول من ورا ولسه الغرة قصيرة. بتطول بتطول. طارق إذا عندك فلوس. بعزف. طب الساعة بدك ترجع اليونان ولا هيك كل فترة وفترة بس؟ شو؟ عم قلت بدك ترجع اليونان ولا بس كل فترة وفترة؟ عم بفتح كل يوم أنا طارق. ما عم شوفك يا زلمة. والله كل يوم ليكن بيشهدوا. امبارح طول اليوم قضيته على اليونان، أنا ما شفتك يمكن مرة فاتح امبارح. امبارح فتحت بس من 7 ل 9. إيش؟ كل يوم جالسين والله ما عم بفتح أحيانا مرتين وثلاثة باليوم. كل يوم نتخانق نحن وسيندو. مي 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 براس الفجر ليش ما عم تقولي لي قبل ساعة مفتاح؟ يلا سيدي دخيل قلبك طروق حبيبي دخيل قلبك. والله ما عامل لك دنيا. ايه في شخص انا ما بعرف حابب احكي عنه، بس يلا الايام هي لحالها. خلص احكي احكي فضفض ابو السعد، انا بدي اياك تفضفض، بحبك تفضفض، راح قلبي مشاكل ابو السعد، احكي لي شيء. ابو شريك بتتذكر واحد اسمه يبدأ بحرف العين؟ عين؟ ايه عم احكي بحرف العين بعرفه، كنت فوت على بثه انا وكذا وكذا. من ثلاث حروف. اسمه من ثلاث حروف يبدأ بحرف العين. هو نفسه، هو ما اسمه لبقه. شو هو؟ لا لا نفسه. ما بعرف. كان يفتح كل يوم عنده مشاهدات بتدعمه. راح صوتك. انا ما عم طلع صوتي. انا اجتني مكالمة بس تروح لحظة. لا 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 اسمعك. لانه جايتني مكالمة. يلا راحت. انت مشغول يا ابني. لا والله يعني عم اقول لك عرس عصام. لا مين هو؟ واحد ثاني. احكي اسمه زلمة. عمر. عمر. عمر علوان. ايه. شو بدك شو بدك انا انصدمت من يومين. تمام؟ ما بعرف انا ما دخلني وانا مالي علاقة. انصدمت من يومين، كانت فاتحة بس سنة بس sticker. صح. تمام؟ وانت بتعرف انه سنة ما بعمرها قصرت معه لعمر بزماناتها. تمام صح. تمام؟ قام عمر علوان فايت دعمها لاسمها نور، ذاتت لها دعم. وحدة اسمها نور؟ ايه كمان كانت مدمع بسابقة sticker. دعمها لنور وما دعمها لسندس سنة. سنة. كيف يعني؟ انا بس بدي اعرف السبب انه شو صاير بين هالشخصين، انه كانت تدعمه وزاتت له يعني بلاوي، يعني فوق ال 600,000 700,000 بار زاتت له سنة لعمر. أول مرة بسمع هالسماعة بس. والله أنا بصراحة احتمال يكون عم يتخرفن هذا الشيء. ما بعرف أبو السعد. كيفك أبو السعد؟ لك هلا حبيبي عبود، ما في يميني. والله ما عاد يا عبود. تمام والله ما عاد عم بفتح ما عاد عم بفوت على البثوث لأنه حسابي انحظر وال ID تاعت التليفون انحظرت. عرفت كيف بقى؟ كل ما عم بفتح حساب عم ينحظر، فتعبت يا معلم. هلا والله المهم تكون بخير قلبي. بس اشوف البثوث. اي تمام تمام الحمد لله. دخيل قلبك. عبود هو اخوه لطارق. عبود اخوه لطارق يا ابو عزيز. عبود عبود بعد زمان هي ميمي ما عرفتها. ما لا ميمي ما ما اعرفك. لا يا ميمي شفتي والله انا الوحيد اللي بحبكم. عنده مليون. لا ما عنده مليون. بس انا عندي مليون ابو عزوز، بس انا. انا عندي 100,000. ابو عزوز، ابو عزوز قريبا راح تشوفني عندي مليون باذن الله. هلا يا وليد حبيبي، قريبا راح تشوف عندي مليون باذن الله. احسب المشروع اللي في بالي. مليون شو؟ انت عم تقول مشروع ببالك وانت مش عم تحكي عن كرش، فهي قصة كوميدية. نعم. انت من شوي قلت فكرة قصة يوتيوب صح؟ هي قصة يوتيوب. بس في مشروع بالقصة، في هيك كله بوقت. يلا ما راح احرق لك اياها، احرق لك اياها، ما راح احرق لك اياها. يلا يلا. اسم الذي لا اسمه ميمي سام. اي والله صح يا ابو عزوز، صح. بس احيانا يا ابو عزوز البني ادم بده يفضي، البني ادم عنده شيء بده يفضاه، انه مثلا عيب عليك انه اذا ما حكى، لا ما قصدي شيء حبيبي يا بس اذا ما حكى بموت، اذا ما حكى الواحد بموت، بقى مشان ما موت بحكي. يلا تفضل فضفض فضفض. لك والله احلى شباب دخيل قلبهم. عم تحكي عن جد خروف مكتف. انا بفضي قدام العالم كلها، لانه شو ما في عندي سر مخبى، انت اكثر بنت بحبها. عايشك ولا كيف؟ يا بشو، يا بشو بدي اكل يا عيب الشوم يا عبودي، والله نسيان بصراحة يا راس الفجر. يا ما بدك تسكر بالساعة. نفسيات العالم. لا عيب عليك، عيب عليك يا ابو قديش غبتي، قديش غبتي يا ميمي، وانت بخير يا مارك حبيبي. قديش غبتي، ولما رجعتي، لما رجعتي قلتي لي انا ميمي، قلت لك ميمي. ابو سعد انت عندك بس وكل ما بتفتح بثوث هي بتكون موجودة. اما انا بشوفها بس على التعليقات. ابو عزوز بتتعشى وبتجي ولا بتتعشى وبتلعب ببجي؟ اذنك معك ابو عزوز. بيتعشى وبيلعب ببجي وبيجي بعدين. بيتعشى وبده يلعب ببجي، ما راح يرجع خلص. عم يقول لك يعني هذا ابو عزوز مدريدي ما؟ ايه مدريدي. Please don't talk shit man. Just don't talk. لا من شوي البث اللي كان اللي كنت عم تتفرج له عند ابو السعد لما طلع ولد برشلونة. الولد ولعه، لك الولد شلح كنزة برشلونة وبزق علي كمان 15. يا شيخ. كفو يا وليد حبيبي كفو. شيطان ابو السعد. ايه يا سيدي ابو عزوز بس تتعشى، بس تتعشى وكذا قبل ما تفتح ابعث لي كرمال ادخل انا كمان. بس يا ابو عزوز انت هيك بدك تسوي له للشاب عقده نفسية، يعني اللي بيشوف مدريد هلا فورا بيفكر بالانتحار. خلاها على برشلونة يا مدريد، مدريد من قبل، من قبل، من قبل كريستيانو مدريد إلها تاريخ. لا لا نحن ما عم نحكي عن التاريخ، هيدي الأعمى بيعرفها والأطرش بيعرفها والميت بيعرفها، بس نحن عم نحكي عن الوضع الحالي. عرفت كيف؟ ما في شيء بضل على حاله، فترة وبتمر. يعني هلا انت ما بتصيبك احيانا ما بتمرض. بالنسبة إلك برشلونة جالدينك فعادي يعني يكونوا عقدة نفسية، بس هلا بدي اسألك يعني حرام تجيب له هالمرض، حرام تجيب له هالعقدة. هلا بدي اسألك، بدي اسألك سؤال يا عبود. هلا انت ما بتمرض؟ يا أبو عزوز ما فهمت؟ انت ما بتمرض؟ اكيد مرضان، انا هلا مرشح من سلامتك. واكيد واكيد الفريق بده يمرض. هذا اللي حافظه يا ابو عزوز، 13 دوري ابطال شو يعني. يلا يلا جايين. واكيد واكيد الفريق بده يمرض فترة ويرجع بقوة ان شاء الله. اكيد رونالدو لحاله عنده 5 نفس برشلونة. عادي عادي يا ابو عزوز، يعني عادي، بس لا تنكر افضلية برشلونة على ريال مدريد بالسنوات المضيت يعني، ولو ما غشمنت المدربين اللي اخذوا برشلونة الفترات اللي مضيت كنت شفت هلا عن 10 ابطال ما 5. طيب طيب ليش نيمار بعد ما تركوه؟ ما فهمت عليك ابو الزيك. كفو يا حبيبي ابو سعد. ليش نيمار رغم كان بول حلو وكذا تركوه؟ مين؟ لنيمار برشلونة. هو طلع، هو بده يطلع لانه ما عم يحس ببرشلونة. كفو يا حكيم. لو برشلونة طلعته كانت باعته، بس هو ما انباع بيع. ماشي سلامات تبع عزوز حبيبي. تمام ابو عزوز. الف صحة الف صحة سلفا اخوي. لانه ما يلعب شو اللي بدي اشوف التعليق. لانه شلونك يا حكيم؟ لانه ما بيلعب باص لميسي. لا يا حكيم عيب عليك، انت انت بتفهم بالطابة. شوف الاسيستات بين نيمار. لا بس لحالي هي غرفتي يا ابو عزوز، انا مع انا يا ابو عزوز اشتريت طاولة، اشتريت لابتوب لحالي مشان ما بقى جنبي، عرفت كيف؟ وهلا انا مرتاح ومسلطن. هلا بالغلط. برافو ابعد بدنا منه برشلوني كلب. شو احلى احلى طارق. يلا على كل حال، على كل حال ابو عزوز، ابو عزوز على كل حال هلا راح اتركك انا اضحك عبود لا تزعل، انا ما زعلان. ابو عزوز قبل ما تروح هدي شوي. على كل حال هلا استمتع بهالكام يوم الباقيين من عمرك قبل ما يجي الكلاسيكو، قسما بالله لا تتمنى الموت. طول بالك، طول، ميسي جاي وحياة عينك، الله فكك من ميسي الكلاسيكو المضي وانتهى 5-0، 5-1. عليكم السلام يا جميل. هلا اذا ما 10-1 حقك تحكي يا ابو عزوز، طول بالك. السنة ليش عم اكتب لك ابو عزوز؟ ما بدي ابو عزوز، انت لا هي السنة ولا السنة اللي قبلها ولا ما بدكم شيء، انتم بتاخذوا الابطال بس صح، بس بعد ما ترجعوا من برشلونة. بتعرف انه ابو عزوز عنده عضوية ليحضر اي مباراة لمدريد؟ وانا عندي عضوية كمان. عليكم السلام والرحمة يا ابو عضوية حشا. انا عندي عضوية كمان لاحضر اي لعبة لريال مدريد بالتواليت حشا السامعين. لا ما بصير. لا. صح ولا كيف يا ابو عزوز؟ شو يعني عضوية؟ يعني انه يحضر المباراة اللي بده لريال مدريد وين ما كانت بيدخلها هيك. لا بيدخل على الملعب؟ بيدخل على الملعب وبالمنصة الرئيسية. ترى هذا بيريز. تربى. والله ابو عزوز بيريز. ابو عزوز شو مفكر ابو عزوز؟ شو مفكر ابو عزوز من ضيعة صغيرة؟ الله يسعده والله، ابو عزوز الله يسعده والله. دبر لنا شي عدوية يا ابو عزوز. صير ريالي يدبر لك عضوية ريالية. ابو عزوز روح كول تتهنى وتتهنى ببجي. روح وينك؟ صير ريالي ليدبر لك عضوية، روح. احلى ابو عزوز. ابو سعد انا بدي اروح اكل. ابو سعد بدك حبيبي شيء؟ يا طارق دخيل قلبك، الله يسعدك. وانا كمان ما وانا كمان والله ما عاد فيني، ما بعرف نطول كثير. موفقين يا جماعة وبس حبيبي موفق. يا احلى الله معك ابو حبيبي يا سعد. طارق. سلام. والسلام مع عليكم. السلامة. الله معكم اخوي.